قناة كل صباع بصنعة، مطبخ أم ندى، يتمنى لكم عيد سعيد مبارك، وكل عام وانتم بخير وانتم بألف صحة يا ربي. كل عام وانتم مهنيين، كل عام وانتم صحاح يا رب العالمين. ان شاء الله يا ربي يتقبل منا الصيام والقيام والدعاء يا رب العالمين. ان شاء الله كل وحده دعات دعاء في هذا رمضان ان شاء الله ربي يتقبلوا منها، ان شاء الله عاجلا غير آجل. ان شاء الله يا ربي تكون سنة، ان شاء الله السنة اللي جاية سنة مباركة ان شاء الله يا رب العالمين. نتمنى لكم الخير، نتمنى لكم الهنا في هذا العيد ان شاء الله. ان شاء الله تجوزوه بخير وعلى خير ان شاء الله يا ربي. اللي دي فقدت اي شخص في هذا رمضان ان شاء الله ربي يرحمه برحمته الواسعة، ان شاء الله يسكنه فسيح جنانه، والله يعطيهم الصبر اهله، ان شاء الله يعطيهم الصبر بالعبر. اللي اهله مازالوا حيين ان شاء الله ربي يطول لهم في اعمارهم ان شاء الله. ان شاء الله ربي يرزقهم حسن الخاتمة، وكل عام وانتم بخير.